ب1000 عنا علاوة ب1000. اخبار اليوم رايحين نشوف شو فينا نشتري ب1000 ليرة من الشام القديمة. اشتراك، الله يرضى عليكم، حطوا لنا like. تمام. والله يطول عمركم. شو عندك ريال مبارك؟ قد ايه هذا الصوص؟ قد ايه هذا الصوص؟ 10 10 10. معي ما في ب1000، ما في ب1000. شو؟ 1000 ليرة. شوف 1000 يا سيدي. Wow، يعطيكم العافية. يعني مثل ما شفتوا هلا هاي من مبدئيا بلعبة، اللعبة حقها 10000. رحلة البحث عن 1000. شو في عندك ب1000؟ ألفات ما عندي. 1000 ليرة، طب شو انت شو بنظرك ممكن 1000 ليرة تشتري هالايام؟ ولا شيء. ولا شيء. ولا شيء. تمام. برغي. يمكن برغي، تمام. برغي هو فعليا ممكن برغي. او قلم. لا برغي. برغي. ما هو ونحن اليوم رحلة بحث انه شو ممكن ال1000 ليرة تشتري؟ قلم، صوص. لا برغي. برغي، تمام. انت ما عندك شيء، طب شو ارخص شيء عندك مثلا؟ 2000. 2000. شو هي؟ طربوش هيك من هون، طربوش هيك، طاولة الزهر هي هذا طربوش هيك ب2000، طاولة الزهر غيره هذا 2000 بس. بس هي هي. وامره ان شاء الله. انت اللي الخمسة هي نفسها شو بتشتري؟ الخمس. البسكوتة العادية تبعت اولاد الصغار احسن من 5000. اكثر من 5000. يعني ممكن تتاكل. تمام. اي ب1000 عند تبع السوفينيرات والشرقيات الصغيرة ما عنده، عنده ب2000. اشترينا هي طربوش. الغريب نحن اليوم رحلة عم نشوف شو فينا نشتري ب1000، انت شو في عندك ب1000؟ او شو اذا ما عندك شو ممكن تتوقع نشتري ب1000؟ والله ما في شيء يعني. يعني شو ارخص؟ ما بلاقي شيء ب1000؟ اقل شيء 5000. عندك شيء ب5000 انت؟ يعني يا جماعة نحن كنا عم ندور على 1000، ما عنده 1000، 5000 مصاصة متة. نحن اعتقد نحن بمهمة شبه مستحيلة نلاقي شيء ب1000. ممكن نشتري ب1000 من الشام القديمة. 1000 ليرة. 1000 ليرة، يعني تمام. 10 ليرات قبل. يعني 10 ليرات او هي نعتبر 10 سنت هلا على الدولار. تمام. اي. إيه. يعني تشتري ب10 ليرات. انا كانت خرجيتي 10 ليرات. انا عمرت محل. ايه. من ال10 ليرات 165000 والله. من ال10 ليرات. تمام. 165000. ايه. هلا تركض من الصبح للمساء ما تحصل. الاكل الحمد لله هو الله طمنا من نعمه. اي. الاكل يلا ويلا عم تلحقوا. صح. الحمد لله. اي والله. ال10 ليرات كانت فيها بركة. صح. هلا تعطيني مثلا المصاري مثلا 3 5 10، هل هو ما بيها بركة، طارت البركة. صح. ما ضل بركة. شربنا قهوة. قد ايه القهوة بالزيو؟ قد ايه القهوة؟ القهوة للطيبين ببلاش. لا تاج راسي، لان عشان نقيمه. لا. قد ايه القهوة؟ لا ترضى حق للرد. هلا بدي دوقه انا. لا اي ذوق. لا لا. على الشوارب لا ترضى. الله يسعدك. طلع القهوة. الله. والله شيء على عيني. على شو ممكن نشتري بشي ب1000 ليرة سوري؟ شو ممكن نشتري؟ شو ممكن نشتري من عندك انت؟ عندي ب1000 ليرة سوري ما في شيء. تمام، شو بتتوقع ممكن نشتري ب1000 ليرة سوري؟ بسكوتة؟ ممكن نلاقي بسكوتة ب1000 ليرة سوري؟ أنا حسيت لحالي مهمة شبه مستحيلة، عم دور من الصبح ما لقيت شيء ب1000. لا لا ممكن تلاقي شيء ب1000. طب شكرا، يعطيك العافية. طب شو أنت أرخص شيء عندك؟ أنا أرخص شيء عندي راس لعبة 4000. راس لعبة اللي هو هذا عنده 5000 اللي هو راس لعبة، اللي قبله شفنا عنده أرخص شيء طربوش الكاس القهوة ارخص، مو ارخص يعني، اغلى من 1000 ليرة، كله كله اغلى من 1000. نشوف شو ممكن نلاقي ب1000. يا اما هي رايح صفر، يعطيك العافية. نحن عم ندور على منتج ب1000، أي قطعة نشتريها ب1000. أنا طلعت هون مارق مكتوب هون 1000، هي 1000 ولا رايحة صفر؟ لا رايح صفر، رايح صفر 10000. أنا فكرت شوفي عندك شيء ب1000. طب ماشي، الله يرزقك، الله يعطيك العافية. يعني طلعت رايحة صفر، ما في. حاجة شو ممكن نشتري ب1000؟ أو شو أنت عندك ب1000؟ هي هي مو خبزة حتى، هي نص خبزة أو ربع خبزة. وبكون مكرمك كثير كمان. إن شاء الله ربي بيجبر بخاطرك. أيوة. يعني شو نتوقع، شو بتتوقع ممكن نشتري ب1000؟ بس هي ولا ولا نلاقي يعني شيء، ولا في أي شيء ب1000 يعني، ما بتساوي شيء ال1000 حاجة. صح. هي للولد ما بجيب له بسكوت يعني. تمام. طب أنت شو عندك أرخص شيء؟ أرخص شيء الرغيف يعني. الرغيف اللي هو هذا. أيوه. شوفوا هذا. شو سعر الرغيف؟ 2000. الرغيف ب2000. هلا نحن لقينا عند الخبز ربع خبزة هي ب1000، الرغيف كله حقه 2000. لهلا نحن ما وصلنا لشيء ب1000. هون يوجد عرض ب10000. ال1000 ليرة ممكن تشتري، أو ممكن نلاقي شيء ب1000 ولا لا؟ ما ما في بهالايام هي، ما في. هلا في عالم قالت، انا تبع الحجي هون تبع الفرن اللي ممكن تشتري ربع رغيف. تمام، انه كمواد مشتغل فيها، بس انا والله بمصلحتي ما في. في ورده جوريه ب1000، ورده جوريه ب1000، لقينا شيء ب1000 يعني. هلا هون بس طبعا اكيد مو دبلانه، مو الباقه كلها، الورده الوحدة، الورده الجوريه ب1000، ب1000 يعني 10 سنت تقريبا يا جماعة. تمام، يعطيك العافية. هلا. السلام عليكم. يعطيك العافية، فيني صورك بالأول؟ ناخذ إذنك. هلا نحن عم ندور، عاملين سلسلة، عم ندور شو ممكن تشتري شيء ب1000 ليرة. 1000 ليرة؟ ب1000 ليرة. أنت تعبي لي ب1000 ليرة؟ عبي لي ب1000 ليرة. 4 حبات. يعني لقينا شيء ب1000، هي ثالث، يعني هي ثالث شيء بنلاقيه ب1000. لقينا وردة جورية، 3 أقراص فلافل، وهلا شوية مارشميلو. فرجيني بالله. ميزان عندك ولا هونيك؟ هون؟ يا هدول ب1000، هدول ب1000. 3 4 5 حبات، انت قلت لي 4، هدول 5، يعني الحبة رجعت ب 200 ليرة. هي 1000، هي 1000 خضرة. تفضل سلم ايديك، يعطيك العافية. هي 4 حبات ب1000. مارشميلو عندهم بس طيبة والله. تفضل. كويس الصبايا. ما في شيء ب1000 عندك؟ ما في شيء ب1000؟ ما في شيء ب1000، لا. طب شو ممكن اشتري ب1000؟ ب1000 ممكن تشتري علكة هي تبع تعلق فيها شوي. بعلق طلعت مسبق. لا لا ما قصدي. ايه فهمت عليك. بس يعني ما في غير. ايه تمام. في بسكوت هيك كمان. ايه ساده. شو ممكن شيء نشتري ب1000؟ هلا نحن صراحة عندنا خبزة حافظ. تمام. تمام. اللي هي تمام. هلا انت حتساوي لنا واحد. بس ان شاء الله قريبا محمرة بأشوان تاخذها ب1000. محمرة بأشوان ب1000. نحن بالإميرية، صاجيات الإميرية. نحن عندنا الرق يدوي. انا لقيت شيء ب1000، لقيت ورده ب1000، 5 حبات مارشميلو ب1000، ولقيت شو كمان؟ 3 اقراص فلافل ب1000. ايه نعم. تمام. يعني بلشت الحمد لله. ايه يعني بلشت الامور تتحسن اذا الله راد. 1 2 3. الله اكبر. هي كلها ب1000. والله ممتازة. لكن ممتازة ممتازة. والله منيحة يعني. هلا هي وثلاث اقراص فلافل فطرنا ب2000. عن جد فطرنا ب2000. ايه البلد فيها خير. الحمد لله. بس الاحداث اللي صارت رجعتها لورا. الحمد لله، ان شاء الله بترجع لاحسن، ان شاء الله بترجع لاحسن. الله يسلم ايديك. يعوض عليك. الله دخيل قلبك. يعني هلا هذا الرغيف ب1000. والله شي على عيني. عندك ب1000؟ ب1000 صحن بطاطا. صحن 1000 ليرة سوري. صحن بطاطا؟ شو حجمه صحن البطاطا؟ طيب. الله عليك. كل هذا ب1000؟ كله ب1000 يا محمد. حطهم معي تحت راسي. الله يسلم ايديك. وهي ال1000. الله يسلم ايديك. وشوكة كمان، الشوكة اغلى من الصحن. شو عندكم شي ب1000؟ 1000 ليرة سوري. ب1000 عنا علاء ب1000. غير علاء. شو في شيء ب1000؟ البوصاية حقها 6000 5000. في ب1000؟ لا. شو في ب1000؟ ب1000 ليرة. ب1000 ليرة اي. أنا لقيت شغلات كثير ب1000 ليرة. ايوه. شو في؟ إبرة، صح كلامك. لقينا وردة، صحن بطاطا والله. عندنا إبر. اي. فرجيني اياها. كشبان. اي. هي مو إبرة مسلة. لا مو مسلة. المسلة أكبر. تمام. ما شاء الله. هلا هذا السجاد كله اللي برا ولا تشغل هون شغلكم شغل المكنة. شو بيسموه؟ هذا بسط. بسط. تمام. بساط يدوي. اي. نول يدوي. نول يدوي. هي بدها اياها. هذا مكوك، هذا السدي، وهذا اللحمة اللي بيروح وبيجي بيعمل النسيج. ما شاء الله. هذا كله يدوي طبعا، ما لك. يعطيك العافية. شو في عندك ب1000؟ 1000 ليرة سوري. 1000 رح يكون في قطعة أي نوع فواكه، قطعة. قطعة أي نوع فواكه. قطعة ما رح تكون ب1000، يعني رح تكون ولا شيء، رح تكون ضيافة، بس بهذا السعر تكون هي قطعة بس. تمام، سلم ايديك. عندك مثل ما شايف هون السيخ فواكه اللي هو عبارة عن شو؟ عبارة عن قطعة من كل نوع، بطيخ أصفر، كيوي، دراء، مشمش، كرز، فريز، موز، أناناس، بطيخ أحمر. تمام، فكرة حلوة. يعني مو ظريفة، غريبة، يعني نحن هون ما حدا مطبقها، ما حدا بساويها. تماما، نحن أول حدا عم نعملها. تمام. غريبة، لأنها غريبة عملناها بصراحة. تمام. أنت عندك انستا أو هيك شيء؟ في انستغرام، اسم الصفحة Fresh Art 2025. أرنتو أول باب شرقي، نحن وجايين هي باب شرقي، هي مدينة باب شرقي، وباب شرقي نحن جايين هيك هون. تمام، يعطيك العافية، الله يرزقك، دخيل قلبك.